صيفط ميساج الاخرين اوكي يلا. دونك ندوزو دابا للسؤال الاخر. قلنا دابا هنا غنخدموا على الغراف وضروري تعرفوا مزيان كيفاش تتعاملوا معاه. لو غراف سويفون représente la caractéristique d'une résistance. La caractéristique قلت لكم هو التمثيل المبياني déterminé graphiquement مبيانيا. Donc déterminer graphiquement la valeur de la tension U entre les bornes de la résistance lorsqu'elle est traversée par une intensité I كتساوي 40 ملي أمبير. مزيان هنا غنسطر على 40 ملي أمبير. وكنجي لهذا الغراف اللي كيبان لكم هنا راه عندي I بالملي أمبير. داكوغ هنا راه عندي U en volts. pour l'agrandissement. غنجيو دابا لديك ليشيل. اش عندنا في ليشيل هنا راه عندنا 20 ملي امبير يعني كل بوتيت ديفيزيون راه فيها 20. هنا عندنا 20 هنا عندنا 40 هنا عندنا 60 هنا عندنا 80 اش ملي امبير. هنايا عندنا كنبقاو غاديين طالعين بجوج بمعنى هنا عندي 2 4 6 8 فولت اكسيتيرا. D'accord? Donc, ce L, déterminer graphiquement la valeur de l'intention U au borne de la résistance lorsqu'il est traversé par une intensité de 40 mA. كنمشي كنقلب فين هي 40 ملي امبير. ها هي اش غندير ليها؟ غندير ليها لا بروجيكسيون على لا كورب اللي عندي. من بعد غنعاود ندير لها لا بروجيكسيون هنا على المحور الرأسي. فاش كنطيح في 4 فولت. دونك اش غنكتب في هذه الحاله؟ كنجي لهنا بروميير كاستيون بالنسبه ليكزارسيس 2. دونك بروميير كاستيون كنقول graphiquement on a si I égale à 40 ملي اش كنتلاقاو بان U شحال كتساوي لنا هنا U égale à 4 فولت. داكوغ بالنسبه للسؤال الاول. ندوزو دابا للسؤال الثاني. La deuxième question, déterminer graphiquement دابا العكس la valeur de l'intensité I qui traverse cette résistance lorsqu'elle est sous une tension de 8 فولت 8 فولت. كنمشي دابا بالعمليه العكسيه كنمشي كنقلب على 8 فولت فين هي. فوالا ها هي فين كتبان ليا 8 فولت. غناخذ المسطره وغندوز هاد 8 فولت كندير لها لا بروجيكسيون على لا كورب ديالي على المستوى ومن بعد ندير لها لا بروجيكسيون على لا دروات اوريزونتال ولا على لاكس اوريزونتال باش نتلقى لا فالور دو لانتونسيتي اي. هنا ردوا البال راه عادي جدا بحال فاش كتخدموا في الماط. فاش كيقول لك تلقى ليا واحد ليماج ديال واحد اكس وتلقى ليا لونتيسيدون ديال واحد ليماج بمعنى راه الامر فيه فقط بروجيكسيون على لا كورب. دونك هنا غنجيو لا دوزيام كيسيون توجور graphiquement on a si U هاد المره ايغال 8 فولت on trouve بان I شحال تعطي لينا I 80 ملي امبير. ردوا لي بالي مع هاد الملي امبير 80 ملي امبير. ردوا مع البال مزيان باش ما تصدقش باش ما دوخكمش في حوايج اخرين. نمشيو دابا لا troisième question. قالوا لك déterminer la valeur de la résistance R du conducteur ohmique. مزيان هنا بغينا لا فالور ديال لا ريزيستانس. اش قلت لكم ديك المره ملي كتكون عندكم لا كورب وكتبغيو تلقاو لها لا فالور ديال لا ريزيستانس راه لا ريزيستانس سو ني اوتر كو لو كوفيسيون ديريكتور. دونك غنجي هنكتبها هنقول la résistance du conducteur ohmique et le coefficient directeur. La résistance du conducteur ohmique et le coefficient directeur de la droite.
وملي كنقول لك كوفيسيون ديريكتور كنقول كيما خدامين في الماط. اش كتساوي ديما هي فرق الارتبين على فرق الافصولين. فوالا غير كنديرها هكاك باش تبان، حيت بعض المرات كتولي كتبان كتبان دوك خصني نختار جوج، نختار كل او مع اي ديالها. دوك اون جينيرال حنا شكون اللي عندنا في محور الاراتب؟ في المحور لاكس ديزوردوني عندنا او، في لاكس دي زابسيس عندنا اي. دوك الا بغيت اش غنكتب او 1 moins u2 sur i1 moins i2. نختار جوج النقط صافي. ولكن جوج النقط راه ماشيش عاوتاني لاشال ولا ماشيش عاوتاني لا كوب، سوفي ناخذ هاد النقيطات اللي عندي. شكون هما هاد النقيطات؟ هما ردوا البال. هاد البوين اللي فيه 40 4، واحد اخر اللي فيه 80 8. بمعنى هاد جوج تاع لي فالور اللي عطاوكم هنا تحسبوا في السؤال الاول هما باش غادي نخدم انايا بالنسبه للكوفيسيون ديريكتور. دوك اش غنجي هنا ندير ايغال، ناخذ مثلا او، ناخذ مثلا بحال درتو الاول عدد الثاني، ناخذ 8 ناقص 4 على هنا. ردوا البال غندير 80 ناقص 40. وكاينش عندي هنا؟ راه عندي 80 ناقص 40 ملي امبير. هنا نكتبها لكم باش هذه راه ملي امبير وهذه راه بالفولت. الفوق بالفولت ما عنديش فيه مشكل، ولكن تحتي اش عندي فيه؟ عندي الميلي امبير. بمعنى ضروري خصني نشد نحول من الميلي امبير للامبير. ما عليناش 8 ناقص 4 غتعطينا 4 هذه بالفولت، ولكن 80 ناقص 40 راه هي 40 اش ميلي امبير. دونك خصني ضروري ندير العمليه ديال تحويل من الميلي امبير للامبير. يلا 40 ميلي امبير راه ساهله باش تحولوها الامبير، جوج الخانات خاويين ميلي امبير. هاهي 40 دونك غتعطينا 0.040. دونك غنجي هنا غندير 4 ديفيزي. وهنا في كيرتكبوا بزاف الخطا في الجهوي هو انهم ما كيحولوش. دونك هنا راه هي نفسها ار. دونك ار ايغال شحال تعطينا 4 على 0.04 هي 100 واقيلا. لا هي 100 اوم. وكنكونوا تلاقينا لا فالور ديال لا ريزيستانس الكتريك. وي 100 الا درتو سامبليفيكاسيون. داكوغ. دونك عقلوا على ان الا تعطاكم لا كاركتيرستيك دو كوندكتور اوميك لي هو اون droite كي باس بار لوريجين، راه لو كوفيسيون ديريكتور ديالو راه هو لا فالور ديال لا ريزيستانس. وكتمشيو كتحسبوها. حنا هنا هي بور لا بريسيزيون كناخذوا جوج النقط هي دلتا او على دلتا اي، وفي الاخر كنتلاقى لا فالور ديال 100 اوم. بالنسبه لي انا غير انو با اوبليي دو كونفرتير من الميلي امبير للامبير. الا كان نعطيكم بحال كي كتحولوا من الغرام للكيلوغرام لي امبير للامبير. Donc c'est fini pour cet exercice. Nous d'abord le troisième exercice. Le troisième exercice, question 1. On considère le schéma suivant. Donnez le nom de chaque dipôle. صدا باقي ما فهمش شادي. واخا انا كاين اللي ما فهمش معنى الكوفيسيون ديريكتور. دابا في المات انا نشرحها لكم في المات باش ديروا لا بروجيكسيون في الفيزيك. في المات اش كتكونوا خدامين؟ كتكون عندكم مثلا هنا y وهنا x درتو لك المعلم ديالكم داكوغ، وكتكون درتي ليكواسيون دون دروات، درتي واحد لا دروات كما كانت. هاد لا دروات تكون كدوز من لوريجين ما تكونش كدوز. المهم عندي اون دروات دلتا. الا بيتي تلاقى ليكواسيون ديال هاد لا دروات دلتا كتقول ان considérant tout point M du plan, le point M décrit y égale à mx plus p. Ça fait tel que M, autrement dit, voit le coefficient directeur.
ملي كتكون دابا هاد لا دغوات باس باغ لوريجين، هاد بي ما كتبقاش عندك، كتولي دلتا كتكتبها على شكل y ايكالا ان فوا اكس. هو اللي عندنا دابا هنايا. حنا هاد لو كوفيسيون نكتبوه ام ولا نكتبوه ا بحال بحال، ما كاين حتى مشكل. المهم كنعرف بانه هو لو كوفيسيون ديريكتور. دابا نجي لا فورمول باش كتلقى المعامل داك لو كوفيسيون. كدير مثلا الا كانت عندك لا دغوات ا بي، كدير y بي ناقص y ا سور x بي ناقص x ا. دابا علاش خديتي هنا اكس و ايغريك؟ لان انت هنايا في لوردوني عندي ايغريك وفي لابسيس عندي اكس. ايغريك و اكس هما لي فاريابل اللي كاينين عندي. هنا ما عندناش ايغريك و اكس، راه عندنا او وعندنا اي. دونك الا بغيت نتلاقى لا بونت ديال هاد لا دروات اولا لو كوفيسيون ديريكتور ديال هاد لا دروات اللي قلنا هو لا فالور ديال لا ريزيستانس ار، يسوفي نختار جوج نقيطات وهما ديجا قالوهم لك في التمرين في الاول، ما كاينلاش تمشي تقلب. دوك جوج النقط غندير ار ايغال، هو نورمالمون اون جينيرال كنديرو دلتا او على دلتا اي. دلتا راه فات منا قلنا هي لا ديفيرونس. دونك كتقول ار هي او واحد ناقص او جوج على اي واحد ناقص اي جوج، على اساس ان او راه هي اللي كاينه في المحور الرأسي في لاكس فيرتيكال كي رومبلاس y اون ماتيماتيك، وهنا راه اي هي اللي كاينه عندك في لاكس هوريزونتال كي رومبلاس x اون ماتيماتيك. اوكي شادي؟ يلا ندوز l'exercice numéro 3. On considère le schéma suivant. Donnez le nom de chaque dipôle. هادي مهمة تعرفوا لو نون ديال شاك ديبول لأن كيطلب هاد السؤال بزاف. نجيو نهضروا هو الاول على هذا اللي هضرنا عليه البارح. قلنا هذا قبل في السابعة فاش ما كانش لا فلاش قريتوه. سي ان جينيراتور دو طونسيون كونتينيو، يعني ديليفر واحد لا طونسيون لي كونتينيو. ولكن حنا كنزيدو عليه هاد لا فلاش. علاش؟ حيت سي ان جينيراتور دو طونسيون كونتينيو ولكن ريغلابل، يعني كنقدر نتحكم فيه، نقدر نفارييه. دونك هذا غنسميه نيميرو 1 سي ان جينيراتور de tension continue réglable. De tension continue réglable. D'accord? D'abord, numéro 2, la mèche et la résistance. Numéro 2, c'est un conducteur ohmique. Mèche et résistance. Conducteur حيت راه كاين فرق بين لا ريزيستانس وبين لو كوندكتور اوميك. Le conducteur ohmique se caractérise par une résistance parce qu'il résiste au passage du courant électrique. Donc منين نكتب لك بحال هذا نقول لك شنو هو هذا ما تقولش une résistance, c'est un conducteur ohmique. D'accord? دابا نجيو numéro 3. Numéro 3 هو هذا باين c'est un voltmètre. 3 c'est un voltmètre. والاخر حتى هو نيميرو 4 راه باين سي ان امبيرمتر، وقلنا بان لامبيرمتر سو برانش توجور اون سيري والفولتمتر اون ديريفاسيون. صافي ندوزو دابا البي. ساشون كو لاباراي 4 فين هي لاباراي 4 هي هادي يعني اش لامبيرمتر. ساشون كو لاباراي 4 indique la valeur 600 milliampères. Calculer la grandeur physique R, donc on cherche R, qui caractérise le dipôle 2. Et là, باش نكالكولي R, اش خاص يكون عندي بعدا؟ خاص يكون عندي الجينيراتور شحال كيعطي. Donc sachant que l'appareil 4 indique 6 volts, هاهي. L'appareil 3 indique la valeur 600 milliampères. Calculer la grandeur physique R. Voilà. Donc عندنا 600 milliampères هي I وعندنا 6 فولت هي U. واش كتعرفوا على R toujours. R égale à U sur I. Donc U هي 6 فولت ها هي. I هي 600 milliampères يعني 0.600 أمبير ضروري.
في النظام العالمي للوحدات. دونك 6 على 0.6 تخرج لنا هي 10 أم. صافي 4 امبير متر 3 فولت متر. وي نشوفو دابا. وي صافي. سؤال C. Trouver l'intensité du courant électrique qui traverse le dipôle 2, يعني اللي كيدوز ديال في هذا le conducteur ohmique, lorsqu'on applique entre ces bornes une résistance U égale à 3 volts. هنا كنقلبوا على I وهنا كنرجعوا. انا عندي ان كوندكتور اوميك هو اللي درت في داك لو سيركوي. دونك لا فالور د لا ريزيستانس ديالو ما كتبدلش لانه هو نفسه. وي ريان راه ما ديروش. شوف بنتي راه قلت لكم ماشي 6 على 600 6 على 0.600 خصكم تحولوا. فوالا خصني نحول من الملي امبير للامبير ضروري. دابا من بعد قالوا لي حسب لانتونسيتي. L'intensité du courant électrique I qui traverse le dipôle 2, يعني le conducteur ohmique, lorsqu'on applique entre ces bornes une tension U كتعطينا 3 فولت. ايوا دابا هادي راه ساهله. غندير R égale à U sur I, pardon, I égale à U sur R. Question C. هادي C ولا D ما عليناش. عندنا نسميو هادي C. كنقلبوا على I. اي اش غادي تعطينا بطبيعه الحال او مقسمه على ار. ولكن ار هنا كي قلت راه هي نفسها 10. علاش؟ حيت الكوندكتور اوميك راه ما غاديش دونك اي غتعطينا او على ار يعني 3 فولت ديفيزي بار 10 اوم غتعطينا 0.3 امبير يعني 300 ملي امبير. من بعد طلبوا منك قالك tracer la caractéristique U en fonction de I en utilisant l'échelle une échelle convenable. شوفوا ملي يقول لكم tracer la caractéristique ديروا بحال قال لك في tracer une droite في المات. داكوغ باش ديروا التراساج ديال واحد لا دغوات في المات. لاش كتحتاجوا ل 2 بوين لان كتعرفوا une droite est caractérisée par 2 points. دونك كنشدو هو الاول كندير المعلم ديالي droite horizontale و droite verticale ديالي اللي كتعطيني لو ريبير. حنا ماشي مشكل. هنا شكون اللي كنعرف هنا كاينه اي نخليها ملي امبير حيت ماشي مشكل. وشكون اللي كاين عندي فلاكس فيرتيكال؟ فلاكس فيرتيكال راه عندي او و او لي لونيتي ديالها هي الفولت. ولكن انا باش نجي نخدم خصني ضروري ليشيل. ليشيل كيعتمدوا على حساب دوك النقيطات اللي تلاقيت. غندير بحال داك الجدول القيام بحال داك الطابلو ديال لي فالور اللي كديروا في المات. طو اي هنا ما نحطش اكس و اي هنحط اي وغنحط او. وانا باش نرسم اون دغوات راه محتاج غير الجوج ما محتاجش الكثر. داكوغ شحال تلاقينا قبيله مثلا الا جينا لهنا تلاقينا بان 30 ملي امبير راه معاها اولا 300 ملي امبير راه معاها 10 معاها 3 فولت. دونك هنا غندير 300 ندير اي بالملي امبير وهنا ندير 3 صافي. رجع لا فالور اللي كانت عندكم في الاول كانت فيها 600 ملي امبير. وكاين 600 ملي امبير شحال كانت معاها او؟ راه كانت عندكم معاها 6. هما جوج نقيطات عندي. دابا اختار ديك لاشيل واخا انا عندي 300 800 اكسيتيرا. دونك يسوفي انا يمشي ب 300 مثلا اوريزونطالمون. دونك كنجي هنا كنحط لاشيل ديالي كنقول هنا عندي 300 ملي امبير مثلا نتوما بالنسبه لكم راه في 1 سنتيم والفوق غندير 3 فولت. ونجي هنايا دونك 1 سنتيمتر كوريسبون ا 300 ملي امبير. ها هي دونك 300 ملي امبير 600 ملي امبير 900 ملي امبير. هنايا سنتيمتر كوريسبون ا 3 فولت. دونك ها 3 فولت 6 فولت
9 فولت 12 فولت اكسيتيرا. حنا ما محتاجينش لكلشي، محتاجين دوك جوج النقط اللي عندكم في داك الجدول. شكون هما دوك جوج النقط؟ ناخذ مثلا 3 هي مع 300، ها هي 3 مع 300، ها هي البوان الاول. شكون هو لو بوان الثاني؟ 600 مع 6، غندير ها هي 600 مع 7 مع 6. فوالا هو لو دوزيام بوان. ملي كتلقاو جوج النقط صافي راه ساهل عليكم ديك الساعه. vous pouvez facilement tracer la caractéristique. هذه هي اللي كتسمى قلنا la caractéristique du conducteur ohmique. c'est clair؟ قلت لك ها هي لاشال 300 ملي امبير، ها هي 3. واخا نكتب لك هنا الفولت، واخا انا كتبت تما الامبير غير على ود الملي امبير باش ما تلفش، راه ماشي مشكله. ها هي لاشال خدينا اوريزونطالمون كل سنتيمتر فيه 3 ملي امبير، فيه 300 ملي امبير و 3 فولت. صافي نجيو دابا لا ديرنيير كيسيون اللي كتقول ليا لو ديبول دو، يعني هاد لو كوندكتور اوميك étudié est-il un dipôle ohmique ou non? Bien sûr, c'est un dipôle ohmique. علاش؟ Parce que sa caractéristique est une droite qui passe par l'origine. Donc le dipôle est un conducteur ohmique. هنا إلا قال لك est-ce que le dipôle est un conducteur ohmique ou pas؟ كتقول le dipôle est un conducteur ohmique car tout simplement sa résistance est une droite qui passe par l'origine. Est une droite passante par l'origine. يلا صافي. المهم رمضان مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه، والله يدوز هذا كلشي، هذا البلاء على خير ان شاء الله، ونرجعوا لخدمتنا ورجع كلشي هو هذاك، وكلشي يولي في اون اوردر، كلشي يولي على الطبيعه، والله ييسر لكم الامور ان شاء الله يا ربي امين، حتى نتلاقاو في ساعه الخير. يلا مع السلامه. Non, merci à vous également. Bye bye, salam. رمضان كريم هجار بيبي رانيا شادي، يلا بسلامة. عبد الرحمن مذكوري، يلا هبة هارت، هدايا، الله يسر الأمور، مع السلامة.